اليوم راح نتعلم كيف نصنع باور بانك بطريقة سهلة وبتكلفة بسيطة. تابعوني. مرحبا، أهلا وسهلا فيكم. إذا مش مشتركين في القناة اشتركوا الحين وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اليوم راح نصنع باور بانك صغير في الحجم وتكلفته $1 أمريكي فقط. راح أحط لكم رابط المنتج تحت في صندوق الوصف للي يحب يشتريه. هذا الباور بانك ينفع تاخذه معاك في كل مكان لصغر حجمه ومفيد جدا في حالات الطوارئ. بالنسبة للبطارية أنا عندي باور بانك قديم ومش شغال، أعتقد في داخله بطارية أو ثنتين بعدها شغالة. أترككم مع الفيديو. A few minutes later. A little longer than a few minutes later. بعد ما طلعت البطاريات من الغلاف راح أفصلهم عن بعض عشان أقدر أفحصهم في أداة اسمها الفولت ميتر. أحب أذكركم أن البطارية الجيدة تكون الفولتية فيها من 2.5 فولت إلى 4.2 فولت. إذا كانت أقل من 2.5 فولت معناها البطارية تالفة وغير صالحة للاستخدام. في حال كانت البطارية مش متوفرة عندكم ممكن تشتريها من محلات بيع الإلكترونيات أو تشتريها أونلاين. راح أحط لكم الرابط تحت في صندوق الوصف. بعد ما فحصت البطاريات طلع عندي 2 فقط بحالة جيدة. راح أغلف البطارية بالشريط الخاص بالكهرباء للحماية. هاي الخطوة اختيارية. راح أقوم بوضع البطارية في غلاف الباور بانك. أحب أذكركم على اتجاه وضع البطارية، لازم ننتبه على الطرف السالب والطرف الموجب للبطارية. الطرف السالب للبطارية يكون مسطح والطرف الموجب للبطارية فيه انحناء. راح أقوم بشحن الباور بانك قبل الاستخدام. مثل ما تلاحظون في ضوء أحمر يرمش، هذا يعني أن الباور بانك في حالة الشحن. بعد ما اكتمل الشحن راح أقوم بتجربة عملية عشان نشوف أداء الباور بانك. مثل ما تشوفون على الشاشة 5 فولت و1 أمبير تقريبا قدرة الشحن. أتمنى الفيديو نال على إعجابكم. سلام.